يا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب الدين بحرمة جد الحسن والحسين. اللهم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل لي عندك وليدا واجعل لي عندك زلفى وحسن مآب. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. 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 اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. وأفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونیا، پردہ جے پایا تے پائی رکھی سونیا، چنگے ہاں کے مندے ہاں، چنگے ہاں کے مندے ہاں، نبھائی رکھی سونیا، لگیاں نے موجاں حشر دے غاڑے جد عملان تولنا شرم دے مرے کچھ بھی بولنا رسول اللہ، حشر دہاڑے جد عملانو تولنا شرم دے مرے میں تے کچھ بھی نہیں